الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. أنت الرجاء أنت المنى، فاغفر لنا والطف بنا. أنت الرجاء أنت المنى، فاغفر لنا والطف بنا. واقبل دعاءنا واحمنا، واحمي الحمى واشف السقيم. واقبل دعاءنا واحمنا، واحمي الحمى واشف السقيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الله يا رب المعين، نور قلوب المؤمنين. تكبير! أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. نعم تمہارا رشتہ کیا؟ الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الله يا رب المعين، نور قلوب المؤمنين. واغفر ذنوب التائبين، وامنن علينا يا كريم. الله يا رب المعين، نور قلوب المؤمنين. واغفر ذنوب التائبين، وامنن علينا يا كريم. الله بالتقوى أمر، بالصدق ما بين البشر. الله بالتقوى أمر، بالصدق ما بين البشر. والله يجزي من صبر، وبأمرنا فهو العليم. والله يجزي من صبر، وبأمرنا فهو العليم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم.